السلام عليكم شباب، شلونكم؟ ان شاء الله زينين. عزف الچوبي اكو بيها لزمات بالچوبي وضربات، يعني هواي جاي يسألون عليها وهاي شلون تصير. دائما تشوفون ينشرونها بالتيك توك وبغير مكانات يعزفونها وانت تحسها صعبة عليك، بس هي سهلة. التشريقة بيات، الصوت تختار صوت الچوبي، هذا الصوت اكثر شي. شوف هو طريقة العزف مالته شلون تصير. هاي اكو ضربات تجي مثل هذه، شوفها. هاي يسمونها مثل ما نقول الثقيل شوية، من يثقل. هاي شوكت تجي؟ تجي مثلا انت جاي تعزف چوبي، على سبيل المثال جاي تعزف اكو ورا هذا العزف مباشرة، هاي الچوب الزعلان هذا وراها العزف مباشرة تجي في الطريقة تسويها اللي هي هاي أكثر شي لازم تصير بالچوبي. شوف الطريقة شلون راح أسويها أني، شوف وين راح أقف وشلون راح أضربها. أول شي أنت لازم التشريق يصير عندك واضح، يعني قدامك التشريق مو مخفي هيجي. أنت جاي تعزف تقف على هاي اللوحة، تظل دايس عليها وتسوي هالحركة هاي. أول شي تشرق هذا الحرف، شوف أنا اللوحة شلون مسويها، بداية اللوحة مسويها من الصول، من الصول وثمان لوحات، ثمان لوحات مسويها. فالبداية مالته انت عزفت يعني أظن الفكرة وصلت. تقف على هاي اللوحة وترجع تشرق هذا الحرف بإصبعك الثاني، وإذا تقدر أكو هنايا شوف شكو هذني البادات، تشغل فد pad قوي، ورا ما تشغل ال pad القوي تسويها. يعني أنا هسه هنايا أشوفه. تدوس هنايا ترجع تشرق هذه وتشغل ال pad. شوف شلون راح يجي. خلينا نشتغل على هذا ال variation، شوف بالعزف شلون راح يجي. الضربة مالتها شلون تصير؟ انت مشرق هيك، هاي الضربة هاي سهلة، شوف شلون. بس سريع تسويها. او تعيدها مرتين. وراها مباشرة يجي هذا اللي هاي الحركة يسوونها، بس لازم تضيف بالتشريقة، تضيف هناي هذا تشرقه همينه هيك تسوي. شوف شلون يصير، شوف. اللي بيها ما بيها فد شي. وهاي التشريقة دائما، هاي التشريقة يصير بيها ثقيل، شلون ما تعزف انت عزفك ثقيل، او تسوي هاي الحركة هذه. يعني بين قوسين اي عزف تعزفه راح يطلع عندك ثقيل وحلو على هاي التشريقة. ومن ترجع تعزف زعيلان عادي ترجع عليه هيك تشيل التشريقة. يعني انت عزفت أظن يعني الفكرة صارت واضحة، فعيد المقطع أكثر من مرة وإن شاء الله تنجح يمك. وهذا ال set موجود بالتليجرام، راح أخلي لكم رابط التليجرام. أي set تنزله تشوبي موجود عندي بيه هذا الصوت، وهاي الإيقاعات كلها موجودة بيه. في أمان الله.